شفت يوم من الأيام واحد معمم من هذول العمايم اللي احنا كنا نمشي وراهم، شفته يقرأ قرآن بأحكام تلاوة مثل ما يقرون أئمة المساجد. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت، وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. بالله عليك، شفت هذا المعمم حافظ للقرآن؟ شفت لك معمم حافظ قرآن؟ شفت لك معمم حافظ جزء واحد من 30 جزء؟ ليش؟ شفت لك معمم يلطم ويشك ثوبه مثل ما الناس المساكين تسوي؟ ليش السادة والمعممين ما يسوون هذا؟ ويخلونك انت ويخلوني انا نسويه؟ ليش؟ ليش هم ما يحبون اهل البيت مثل ما احنا نحب اهل البيت؟ ليش يخلوني انا وياك الطم وتلطم ودماءنا تسيل وهم يكتفون بس بتأجيج عواطفنا؟ هل اللطم يا اخي الفاضل هو من دين الحسين؟ يا من تحب الحسين، سألتك بالله، هل اللطم هو دين الحسين؟ هل هو دين علي بن أبي طالب؟ هل هذه الدماء التي تسيل من أجساد الشباب والشيوخ وحتى الأطفال من دين الإسلام الذي جاء به محمد صلى الله عليه وآله وسلم؟ هل هذا الذي نحن عليه دين نلقى الله به يوم القيامة؟ إذا كان دين فمن وين جبناه وهو لا مذكور لا بالقرآن ولا مذكور بسنة نبينا؟ وإذا كان مو دين إذن هو بدعة، بدعة ما أنزل الله بها من سلطان. وتعال شوف يا أخي، تعال شوف شو يسوون عند الحضرات. بالله عليك شوف ناس تتمسح بخروف. خروف؟ وين راحت عقولكم يا ناس؟ يا ناس انت قبل لا تصير شيعي يا أخي انت مسلم، يا أخي انت مسلم عاقل. بالله عليك هذا هو دينك؟ تتمسح بخروف وتقول للناس تتمسح وتقول دخيلك يا علي بن ابي طالب؟ دخيلك يا علي، دخيلك يا علي بن ابي طالب خروف. وين حب اهل البيت؟ وين راحت عقول الناس؟ خذوا من عندنا عقولنا يا أخي، وخذوا من عندنا عواطفنا واستغلوها، وخذوا من عندنا فلوسنا باسم الخمس، وخذوا من عندنا حتى أعراضنا، حتى أعراض الشيعة جعلوهم هذول المعممين يسلمونهم إلهم باسم المتعة، أو يهتك بعضهم عرض بعض باسم المتعة. يا شيخ أدعوك لا لشيء، والله أدعوك بس تتفكر وتشوف هل هذا اللي أنت عليه، هل هذا اللي عليه المعممين من دين هو دين زينب، هو دين الحسين، هو دين علي بن أبي طالب، هو دين الحسن، هو دين محمد؟ هذا هو الإسلام اللي إجا به محمد يا أخي؟ بالله عليك تفكر. ما أريد منك شيء إلا أنك تمتلك الشجاعة وتواجه هذول الناس بالسؤال التالي: من أين لكم